السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معايا عاوتاني في فيديو جديد. الحلقه جديده ديال السلسله ديالنا ديال تعلم اللغه الانجليزيه للمبتدئين وبالدارجه. مازال كنقول بالدارجه لانه كنشرح بالدارجه المهم بالدارجه. اليوم غادي نديروا البارتو ديال اكثر الافعال المستعمله في اللغه الانجليزيه. ديابوراما ليتس جو. اغلبيه الافعال المستعمله بالانجليزيه بارت 2. غادي نبداو باول فعل اللي هو open افتح. open the door افتح الباب. open the door افتح الباب. غنمشيو للفعل الثاني او التالي اللي هو close اغلق ولا سد. close the door اغلق الباب او لا سد الباب. close the door go اللي هي اذهب. اذهب. come تعال. come here تعال الى هنا. come here تعال الى هنا. here هي هنا. start ابدأ. stop توقف. go up. دابا ندير واحد الحلقة خاصة بهاد الأفعال هادو اللي كيكون فعل وقدامه preposition، لأنه كاين فيهم ما يتقال، كاين فيهم بزاف ديال الشرح، ولكن هنايا درت تقريبا شي 3 ديال الافعال اللي دايرين بحال هكا غير لانهم غاديين مع السياق ديال الفيديو. go up اصعد. الا قال لك شي واحد go up زعما ضروري انه غيكون شي دروج ولا شي عماره ولا شي حاجه فيها ليفلز مستويات، غيقول لك go up زعما طلع للفوق، اصعد الى فوق. so كاينه go down لوبوزي ديالها. go up هي طلع للفوق. go down هي انزل الى تحت او لا اهبط لتحت او لا نزل. ماشي نزل من الطوموبيل، اوكي، ماشي نزل من الطوموبيل، انزل الى زعما نزل لتحت. مثلا كنتي في 3 ايطاج غايقول لك go down to the first level premier ايطاج مثلا. فعل آخر اللي هو drink اشرب. swallow ابلع. ملي كتاكل واحد الحاجة وكيقول لك بلع زعما swallow. ابلع. wear البس زعما كيقول لك البس واحد الجاكيطه. wear this jacket. you can wear this jacket if you want. مثلا take off انزع take off هذه الا كنتي مثلا داير شي قلاده ويقول لك take off that chain مثلا، او لا take off that jacket، او لا شي لصقه يقول لك take it off. take هي خذ. throw هي ارمي او لا لوح ليا. throw me the ball لوح ليا الكرة. throw me the keys لوح ليا الساروت. keys سوارت. keys a key هذا a key. this is a key. those are keys. throw me the keys لوح ليا السوارت. clean هي نظف. clean this table مثلا نقي هذه الطاولة. clean this table. او لا clear افرغ. مثلا clean كنستعملوها مع شي حاجة موسخة، اوكي، تنظيف.
كلير يقدر واحد الطابله فيها الكتوبه ولا فيها شي تخربيقات، غيقول لك شي واحد كلير ذا تيبل باش يحط البيسي، زعما خوي لي هاد الطابله هادي باش نحط البيسي ديالي مثلا. دونك غيقول لك clear the table from your books ولا your stuff so I can put my computer. حيد الحوايج ديالك من الطابله باش نحط البيسي ديالي. دونك هذا هو الفرق ما بين كلين اند كلير. كلين للتنظيف، الحوايج الاخرى كلير. اوكي، كنتي غادي في واحد الطريق ومثلا عندك البودي غارد مثلا وطريق عامره، غتقول لهم كلير ذا واي بحال حلوا الطريق. اوكي، دايز شي وزير جوندارم كيجي قدامه declare the way for the president to go through ولا to go through، هي هذيك. دونك كيحلوا ليه الطريق. دونك clear the way. افريغ explain that what I was doing. explaining زعما كنت كنشرح اولا كنفسر. explain sleep نام اولا نعس. the best thing to do نعس. finish زعما انهي ولا تقدر تستعملها كفعل اللي هي finish، يعني finish this task مثلا، ولا finish this video، اولا the finish النهاية، اولا the end. اغلبيه كيقولوا the end، حتى the finish راه ممكن اغلبيه كيستعملوا the end. اوكي، سو فعل finish النهاية، the end ولا the finish ولا the final، ولا اغلبيه كيستعملوا the end انهي. فوالا سالينا الافعال اللي عندنا اليوم. كنظن دوزنا 20 فعل اخر. الى تفرجتي في جوج ديال الفيديوهات 20 فعل و20 فعل 40 فعل. بيرفكت. المهم يا فوالا غادي نساليو هذا الفيديو، تابوناو في لاشين، ديروا جيم، بارطاجيو فيديوهات. جيسبر انه يكون عجبكم الاضاءه هنا، لان الاضاءه كتبان لي احسن كنظن. فوالا يا finish this video. peace.